شوف القرفيلة فغشة فغش مش طبش، فغشة فغش حبيبي يا ابو الفهد. شخشلي احمر دنر ما في، دنر ما في، هذا طاير بسحاب. دنر ما في نهائيا، طير بالصلاة على الرسول. شيخ شل احمر فتحة مزاد حلوة، يلا خلينا نستفتح بطير حلو. بدنا نستفتح يا شباب. يلا يا شباب. شخشل الاحمر خداده خداد، و20 عند ابو رعد، و20 عند ابو رعد الغالي، و20 عند ابو رعد. ابو حلوة 10، ابو حلوة 10. شخشل الاحمر خمري. واعمل لي share علاء السرفندي بده شخشلي share. ماشي. 21 العقرباوي، 21 عند العقرباوي. و22 ابو رعد، و22 ابو رعد. شخشلي، بنحكي بشخشلي. واصل 22 عند ابو رعد. ولا اللي جاب الغلط يطلع ويرجع. و23 عند راشد، و23 عند العقاربة، 23 عند العقاربة. أحمد الفناطسة 22، واصل 23، و25 الفناطسة. رقم تليفونك حبيبي. و25 يوسف أبو راعي، و25 يوسف أبو راعي. والله طير زاجل يا شباب، والله زاجل. و26 راشد، و26 راشد. زهير المراعبة، ارحب ترحب المطر، هلا بالشيخ. و26 عند راشد، و28 ابو ايمن، و28 عند ماجد السيد. احلى من هيك شخشلي شو بدك؟ كامل الاوصاف، ولا غلطه، ولا غلطه، ولا نمله على السكر. احمد الفراصه 27، واصل 28 عند ابو ايمن. فناصة حبيب قلبي، نزل رقم تليفونك عشان اعتمدك حبيبي يا فعوري. ويوسف 27، واصل 28، واصل 28. يلا شخشلي الاصفر اللي بعده ابشر. و28. رقم تليفونك يا احمد الفناصة 30. ايش؟ مش فاهم. فناصة من معان. كيف بدنا احمد الفناصة كان معان ولا عمان؟ حبيبي يا سعيد يا اخوان، طير جميل جدا، طير جميل. اليوم حكى معك؟ حكى معي اليوم يا زلمه. سكان معان انت يا قلبي. وعبد الناصر ابو خاطر 30 رقم تليفونه. تعرفش للحمام يابا، هذا الطير بصير بده يطلع عندهم. الله يرضى عليك. و30 عند عبد الناصر ابو خاطر، وواصل قبله 30 عند الفناطسه. اليوم حكى معك؟ معاك. طب كيف طريقة التوصيل يا حسني؟ وهي عبد الناصر ابو خاطر نزل رقم تليفون. شخشلي احمر، ملا حبه وملا طير، خمري خمري، خدين وقرفيله طبش وسرويله، وحتى عكه بظهره ما في. وواصل 30 عند عبد الناصر. ابو عامر بن غالي، هاي رقم تليفونه، اعتمدوه يا شباب. عراسي ابو عامر. ابو مالك الغالي، يسعد لي صباحك كل اوقاتك. يلا يا كبير، حد بده الطير؟ 30 عند الفناص. ايش؟ مش فاهم. واصل 30 عند الفناص. والله طير كامل كامل، قرفيله طبش، خدين وجميل. محمود حمدان الغالي، حي الله. ابو جود، ابو جواد، سعد صباحك. واصل 30، واصل 30. فيش صورة ابو حمزة، اطلع وارجع يا ابو مالك. كيف الصورة يا شباب؟ خالد ابو عدوان، الله يسعد لي صباحك. هلا بالعنبر، هلا بالتفاح، ارحب ترحيب المطر. طول بالعد، خليه يجيب حقه شوي يا راشد، خليه يجيب حقه يا قلبي. 30 واحد، 30 واحد. فيش صوت من عندك، المشكلة يا قلبي. في صوت، في 30 2. شقور الحنيط ابو خالد، ارحب ترى. لا رجع ايدك، خليه يرجع للجنب. يلا يا ابوي، نعطيه بس نص دقيقة، نعطيه نص دقيقة، نعطيه نص دقيقة. واصل 30 عند عبد الناصر، الفناطسة ما نزل رقم تليفونه. علي الجلودي الغالي، حبيب القلب، حبيبي علاوي. 30. حد له مصلحة؟ حد له هوى؟ انتهى مزاد. الله يبارك يا عبد الناصر. سام اعطيني شوي. ايش؟ طب نادي لي على محمد، خليه يدير باله علي. اعطيني تم، اعطيني تم. خذ لي هالمزهور الاصفر. ما حصل، ما حصل. كتف بلاطة بلاطة، شوف ولا نملة على السكر. حبيبي يا زيد يا فعوري، هاي الاصفر، هاي هاي. يلا يا كبير، خذ حط، هات يا كبير. جميل فرح 32 متاخر، هاي رقم تليفونه جميل فرح، اعتمدوا لنا اياه. الله يبارك يا عبد الناصر. سكان وين يا عبد الناصر؟ نزله يا ابو. طلع طير معلق فوق، طير معلق فوق. هاي هاي مزهور اصفر جميل. و25 عند ابو راشد. احمد الفناطسه، بدي واحد اصفر. في واحد اصفر مسكر كل العدادات معي، شخشلي مسكر كل العدادات. يلا يا غالي. 25 عند العقاربة، مزهور اصفر، ملا حبة وملا طير. هاي ملا حبة وملا طير. عبد الناصر ابو خاطر سكان الكويسمة. قل له وين في القويسمة؟ نزل مسود احمر مكبي، ابشر. ايه؟ 25 1، 25 2، 25 3. الله يبارك لراشد. روح روح، جايك الاعظم. هاي مين طلب الشيخ شلي الاصفر؟ شوف القرفيله، هاي شوف الخداد طاير بسحاب. الله يبارك. في شكلي اسود يا شباب، اللي بده شكلي اسود يعطيني تم على شكلي اسود. خذ يا هالشيخ شلي. ملع ابو سيدرة، اعمل لي share لابو سيدرة على السريع. خذ يا هالشيخ شلي. يعني هاي اسمع، خلص بدك تروح خذه معك. يلا يكفي. سكر. شيخ شلي اصفر طاير بسحاب. راح. وينك يا ابو سيدرا؟ يلا يا ابوي. شيخ شلي اصفر ولا نملة؟ في كمان شيخ شلي يا شباب، في كمان شيخ شلي احمر. وينه؟ اصفر. هات الاصفر الثالث. لا ما بده يروح. احمد الفناطسه 15. ليث ابو مالك، احلى ابو مالك، هو قلبه 15 ابو مالك، مش مصدق. معناته اليوم فك برهون، اليوم فك ابرهون. يلا يا كبير، وواصل 15. شيخ شلي اصفر ملك يا شباب، ملك. هاي انزل. شيخ شلي اصفر ملك. خذ. احمد الغر الغالي، ارحب تراحيب المطر. وجه نحس. يلا الله يرزقك يا ابو مالك. واصل 15. انزل اثنين مع بعض. احمد الفناصة حبيب قلبي، توصيل لمعان ما عنا حبيبي، توصيل لمعان، ورقم تليفونك ما نزلته. قرب قرب هذا. يلا يا كبير، يلا يا غالي. 15. لانهم بيقولوا خلاص صرعتوا على المسات يعني. نزل رقم تلفونك قدام الكل. ابو جاد ابو عيشه 16. يا اخوان والله هذا البدي عليه بالخمسات، ما جاب حقه بسحبه عادي يعني. اعطيني العصاية، مين اخذ العصاية؟ حبيبي ابو عمر قاسم، واصل عند ابو جاد ابو عيشه 16. شيخ شلي اصفر جميل، وكرفيله طبش، والقرفيله طبش. بهدد، زاود ولا بسحب. يلا يا كبير، يلا يا غالي يا منور الليالي. السيارة بتيجي عند، طب اعطيني رقمك حبيب قلبي، رقم تليفونك. الله يرضى عليك. اعطيني الثاني، شوف شيل الاصفر الثاني. مساء الخير حبيب القلب. طيب بدي انزل الثاني معه، بدي انزل الشيخ شلي الاصفر الثاني معه. هاي طايرين بسحاب، خذ هاي صاروا اثنين. نزل رقم تليفونه يا شباب فوق بقول لك. هاي اثنين صاروا، شخاشة صفر، صاروا اثنين طايرين بسحاب. هاي اثنين، اتدلع عاد. الاحمر راح يا راشد، راح الاحمر يا قلبي، راح راح يا راشد. 25 ابو مالك. ابو عيشه في بولنديات؟ ما في يا قلبي. في بولنديات عندنا؟ ما في يا حبي. و30 ابو راشد، و30 راشد العقرباوي. بنحكي بشخاشة 02. لسه حق واحد، اعطونا حق الثاني، يلا اعطونا حق الثاني. القويس خليه، بدك تهبطه على السريع. القويس طول بالك عليه. يلا يا ابوي خلينا احضر لكم طير خارق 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 خارق. قديش واصل؟ جميل فرح 30، احمد الغرة 35، احمد الغرة 35. 35 عند الغرة. مين قال 40؟ 37 راشد، 37 عقرباوي. 37 راشد. مين قال 40؟ مين قال 40؟ و40 راشد و40 واحد. يلا روح. 40 واحد. اثنين. جميل فرح 40، واصلات 40 يا قلبي، واصلات 40. والله حبيبي يا رب. و40 2. تلفون معه ولا كل البيت. دبانية قراقطة فيه، والله ما فيه يا قلبي، والله ما فيه. حد عنده زود عن 40 يا شباب؟ حد عنده زود عن 40؟ حد شوفوا التعليقات شباب. ابو سيدر الغالي، الله يسعد هالمساء، الله يبارك، الله يبارك لراشد. روح.